استخدام الأنتيتوسيب في الكحة المصاحب لها البلغم يعمل على تثبيط السعال، والتي يعتبر ردة فعل طبيعية للقصبات الهوائية للتخلص من الإفرازات المخاطية، وبالتالي يتوفر وسط ملائم للبكتيريا التكاثر والانتشار، وبذلك لا من الضروري التمييز بين أدوية الكحة لتجنب الأضرار التي قد تنشأ نتيجة هذا الاستخدام الخاطئ. أيضا من المفروض ألا تزيد مدة استخدام أدوية الكحة عن أسبوعين. إذا استمرت الكحة لأكثر من ذلك فهذا يعني أنه قد تكون نتيجة لأمراض أخرى. أيضا بعض الأدوية قد تسبب الكحة مثل أدوية الضغط، ولا تخف هذه الكحة عند الامتناع عن هذه الأدوية.